سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير. مرحبا بكم اليوم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غيكون نهار معايا اول ايام رمضان المبارك. الله يدخلوا عليكم بالصحه والسلامه وباللي كتمناو ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم غيكون شنو غادي نوجد فيه في الفطور. الطبله ديال الفطور كيفاش غادي تكون هذا. وهي بالنسبه لاول حاجه درت فاش فقت الصراحه صباح بكري جاتني الفيقه، ما لقيت ما يدار، حيت اصلا الدار كانت عندي مجموعه. كندير انايا الميناج في الليل، سورتو في رمضان ما كنديرش الميناج في النهار، كنخليه في الليل مورا الفطور بحال هكا، وكنجمع الدار حيت عارفين هكا بنهار مع الصيام وداك الشيء كدير تحركي بزاف كتجيك السخفه، سورتو فاش كيكون يلاه الاول. النهار الاول انا كيضرني راسي، النهار الاول كيضرني راسي شويه. المهم يلا دابا غادي نديكم معايا الكوزينه ونشوفوا اول حاجه غادي نبداو بها. اول حاجه غادي نبدا بها غادي نصايب واحد الكيك. المهم هذا كنت جبتو معايا البارح من دارنا، كنت باغا نسحر به ساعه كاع ما كليتو. المهم راه كيبقى مزيان. هذا غادي نصايب. اول حاجه غادي نبدا بها غادي نصايب واحد الكيك اللي ما كنستغناش عليه الصراحه في رمضان. كيعجبني بزاف، سورتو هذا ماشي بحال الكيك العادي. المهم البنات اللي عندي في انستغرام غيعرفوني غيعرفوه حيت ديجا مصايباه معاهم تما. هاد الكيك كيجي رقيق بحال شي طاخت، ولكن هي كيك بالتفاح والبنان. هذه ضروريه عندي انايا في رمضان، ضروريه خصني نفطر بها ونسحر بها. المهم خليكم معايا. انا وجدت دابا داكشي اللي خاصني. المهم هاد الكيك هذا فيه 2 بيضات، وفيه خماره ديال الحلوى وفاني والحليب والزيت وسنيده. المهم انا نقول لكم العبارات دابا وانا كنخدم، ما فيه شي حاجه بزاف. دابا غادي نزيد عليه 6 ديال المعالق ديال سنيده، وغادي ندير 6 المعالق ديال الزيت. شنو غادي نحتاج في اخر و3 المعالق ديال 3 ولا 4 المعالق ديال الحليب. انا كندير 4 وفاني وخماره ديال الحلوى. البنات انا كنخلط كلشي، كندير كلشي وكنخلطو، حيت هاد الكيكه ما كيصلحش ليه زعما يتنفخ. حيت نورمالمون حنا فاش كنضربو البيض وسنيده بوحدهم زعما باش الكيك ديالنا يجي زعما منفوخ شويه. هذا لا، هذا الا جا منفوخ ما هذاك لو شارب ديالو في هذاك الرق اللي هو كيكون فيه. المهم انا غادي نخلطهم دابا غادي نزيد 7 ديال المعالق ديال الطحين. صافي دابا خلطتهم. البنات الا بان لكم بلي هذا غادي يجيكم خفيف بزاف بزاف زعما غادي تزيدوا معلقه واحده كيف ما زدت انايا، حيت على حسب عاوتاني البيض، حيت كاين اللي كيكون عنده البيض صغير شويه، انا كان عندي هذوك 2 بيضات كانوا كبارين شويه. المهم دابا غادي نديرهم في المول. وغادي ندهن بعدا المول بعدا بالزبده ونرشو بالدقيق كيف ما كتشوفوا. انا دابا دهنت المول ديالي. هنايا راه درت هذاك ورق ديال الطهي، حيت هذا المول هذا خسر ليا، ولا هاد البلاصه هادي واسع على هاد التحتانيه، يعني كتخرج ليا داكشي ديال الكيك. هذا كنت خديته مرجان مع هذاك المجموعه داك الطويل واللي فيه واحد تقيبه الوسط. الصراحه صدقوا لي كلهم زوينين الا هذا ما عرفتش علاش وسع.
المهم دابا غادي نكب هادشي اللي خليت هنايا. غادي يبان لكم قليل، ما زعما ما تخافوش، حيت راه نورمالمون كيك خاصو يجي هذا شنو بغيت نقول، خاصو يجي هذا رقيق. عرفتي انا دخت من دابا ما عرفتش شنو وقع لي هذا النهار، زعما ما مولفش كيقضي عليا الصيام، كيضرني راسي شويه ولكن ما كيقضيش عليا. انا قبيله وانا كندير في الاخطاء. صافي دابا غادي نقطع البنان والتفاح وغادي نزوقو فوق منه. المهم نتوما الزوق كيبقى لكم، تقدروا ديروا ماشي ضروري ديروا البنان والتفاح، حتى بالفريز كتجي زوينه. تقدروا ديروا الخوخ، المهم الفاكهه اللي كتعجبكم ذوقوا بها. المهم صافي دابا راني قطعت الدسر، دابا غادي نبدا نقاد فيه. المهم كتقادو نتوما على الشكل اللي بغيتو. ايوا ها هو الكيك. المهم دابا انا راه درت الفران يسخن، غتخليوه يسخن ضروري يسخن مزيان. وابخي غادي تخشيو الكيك على درجه الحراره 170 180. صافي وديك الساعه فاش غادي نخرجو نوريكم شنو هي المرحله اللي غادي نديرو من بعد. لا ما غاديش نتسناو تيخرج، خاصني نعصر الليمون حيت غادي نسقي به الليمون فاش غادي يخرج من الفران. وغادي ندير حتى الليمون للفطور حيت انا ضروري عندي الليمون في الفطور. كيف ما كتشوفوا البنات انا خرجت الكيك من الفران. غادي تسقيوه بالليمون وهو سخون. حاجه اخرى بالنسبه كنديروا واحد طريقه اخرى لهذا الليمون. بعد مرات كنشد الليمون هذا اللي كنعصرو وكنخلطو مع شويه، كنديرو في كاسرونه وكندير معاه شويه ديال المايزينا على حسب الكميه ديال الليمون اللي غتكون عندكم. شويه ديال المايزينا وشويه ديال سنيده كندورهم هكا في البوطه حتى كيتقالوا وكنكبهم فوق الكيك. كتجي بحال واحد الطبقه تاهي رقيقه، كتجي واعره. غير دابا ما كذبش عليكم ما عنديش الخاطر شديتو خويتونيش. المهم مره اخرى غادي نديرو بهاد الطريقه هادي. صافي دابا غادي نخليه يبرد هنايا وغادي ندخلو الفران. انا دابا صايبته بكري، اسمحوا لي ماشي الفران، الثلاجه ناري والله لا. صافي انا قضى عليا رمضان. هذا غادي نخشيه في الثلاجه حيت هذا الكيك هذا كيبغي يتكال بارد. هذا الكيك هذا يقدر يبقى لكم يومين 3 ايام ما كيخسرش، خاصو غير يتغطى. دابا غادي ندوز نقاد هذا سلو شباكيه وبريوات، داكشي اللي كنت وريتكم حضرت. غادي نوجدهم في هاد لي كلوش هادو. بالنسبه لهاد لي كلوش البنات راهم معروفين. انا كنت خديتهم من كارفور ب10 دراهم. دغنيغمون جابوهم بين ب9 دراهم وشي حاجه. المهم دابا غادي نبدا نقاد هنايا التمر. شديت واحد الزيف نقي ومسحته ودرت فيه ماء زهر ومسحت التمر. من الاحسن انكم ما تغسلوش بالماء وتمسحوه بالماء زهر، كيجي المذاق ديالو زوين. المهم انا ماء زهر كيعجبني، اللي ما كيعجبوش راه ما غاديش يديرو.
وصافي انا وجدت الطباسيل ديالي اللي درت فيه هذا كيف ما كتشوفوا سلوه شباكيه بريوات ومحيشه والتمر. هاد الطبسيل دابا غادي نحطوه في الطبله دابا نيشان، وغادي يبقى ليا غير الكيك اللي خشيت في الثلاجه خاصو يبقى تيبرد مزيان هذاك حتى يقرب الفطور، وغيبقى ليا داكشي اللي كنت صايب داك مره بالورقات البسطيله هو غادي نخرجو من الفران هذاك حتى يقرب شويه الفطور باش ناكلهم سخانين. ايوا صافي دابا نمشيو نرتاحو شويه. الواحد هو اللي يكمل داكشي ديالو، واخا انا مازال ما كملتش كلشي ولكن عندي الاغلبيه. طيب خاصني غير نخشي في الفران هكا سخون كيف ما قلت لكم. هذاك الشيء راه غادي نديروه حتى يقرب المغرب، والواحد يكمل هكا بكري، يخصص شويه الوقت للعباده وهذا ويرتاح شويه. ما يمكنش يبقى واقف في الكوزينه نهار كامل. انا راه من دابا صافي بديت كنسخف ديجا. راه صوتي راه كيبان ثقيل، المهم سمحوا لي على صوتي كيبان ثقيل شويه حيت البارح فاش نعست ما شربتش الماء، شربت غير شويه ونعست. حسيت دابا بالعطش، ماشي جاني الجوع، جاني العطش. ايوا صافي دابا كيف ما قلت لكم باش نرتاح شويه وديك الساعه نرجعوا باش نكملوا نقادوا الطبيله ديالنا. ايوا انا رجعت عاوتاني. مهم انايا دابا جبت هذوك البسطيله ديال الدجاج وهادو ديال لي زيبينار. جبت غير بريوات، عندي حتى سيجار. المهم قلت حتى يتقاداو ليا بريوات وجبت سيجار، وهادو ديال الحوت وهادو ديال الكفته. المهم ما درتش بزاف حيت كيف ما كتعرفوا حنا غير جوج ديال الناس. دهنتهم بشويه ديال الزيت ودابا غادي ندخلهم الفران. وهذه هي الطبيله ديالي راني قاديتها. هادو هما اللي جبت من اللي قبيله جبت من الفران بسيطلات. انا حطيت الليمون وكاس الماء البيض. وصافي هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى يكون عجبكم. ما بغيت الصراحه كنت باغا نصور لكم حتى العشيوه اللي غادي ندير، ولكن ما بغيتش نبقى نطول عليكم فيديو حتى مره اخرى ان شاء الله وندير لكم فيديو ديال السحور ولا عشاء. يلا نخليكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنساوش تخليو لي لي كومونتير ديالكم الا عجبتكم لا فيديو، وغادي نخلي لكم الرابط ديال انستغرام ديالي تصوروني فيه. كنخلي فيه هكا تصاورات ديال الطبيلات وداكشي. المهم يلا نخليكم على خير وبصحه فطوركم. السلام عليكم.